Bonjour à toutes, bonjour à tous. Aujourd'hui, on va vérifier l'équation différentielle. خدمناها المرة اللي فاتت في circuit RLC libre non amorti en charge QDT. نذكركم بالإيكواسيون ديفرونسيال نتاعنا اللي هي dérivé au carré de Q sur dt au carré plus oméga 0 au carré de Q est égal à 0. ولقينا السوليسيون au QDT quoi est égal Q max sinus oméga 0 t plus la phase initiale زيرو. نحب نذكركم في الديريفي كي يبدا عندنا هنا هذه سيركل الديريفاسيون يبدا عندنا هنا نعرف هنا في السيركل تريغونومتريك عندنا هنا سينيس باغ اكزومبل سينيس اكس كوس اكس هنا عندنا موان سين اكس وهنا موان كوس اكس وهنا عندنا زيرو. السونس هذا هو السونس دي ديريفاسيون واضح. شدوه السيركل هذه خاطر ثم شكون يغلق لي سينيا نتاع ديريفي وقت اللي يجي ديريفي من الكوس سين يجي يعمل موان سين يعمل سين. السونس هذا هو السونس دي ديريفاسيون. اش معنى الحديث هذا؟ الديريفي نتاع السينيس تعطيك كوسينيس والديريفي نتاع الكوسينيس تعطيك موان سين والديريفي نتاع الموان سين تعطيك موان كوس والديريفي نتاع الموان كوس تعطيك سين اي انسي دو سويت. واضح. دونك الديريفي دو كي الديريفي بريمير دو كي كوات ايغال قبل كل شيء نحب نذكركم بقاعدة نورمالمون تعرفوا هذه في المات. عندنا باغ اكزومبل سينوس ا اكس بلس بي الديريفي نتاعها كوات ايغال هذه. شوفوا الديريفي نتاعها الديريفي نتاعها ايت ايغال الديريفي نتاع ا اكس بلس بي بريم فوا الديريفي نتاع سين هي كوس ا اكس بلس بي. واضح. دونك لهنا واش تولي الاكسبرسيون نتاعنا الديريفي نتاعنا الديريفي نتاع اكس بلس بي هي ا المهم الديريفي دي اكس هي ان وهذه كونستانت مضروبة تبقى روح بلس الديريفي نتاع البي موي كونستانت ايتيغال زيرو فوا كوس ا اكس بلس بي اللي هي ايتيغال ا كوسينيس ا اكس بلس بي. هذايا بيتي رابيل. باه كي نعملو الديريفي سكوند معناتها كي نجي نعمل الديريفي مرتين للسينيس نزيد نعاود هذه موي الديريفي نتاعنا هذه الديريفي نتاع السينيس ا اكس بلس بي لقيناها ايتيغال ا كوسينيس ا اكس بلس بي. دونك الديريفي سكوند دي سينيس اكس يعني باش ندربها مرتين كوات ايغال الديريفي نتاع الاكسبرسيون هذه اللي هي ا كوس ا اكس بلس بي. نعمل لك في الرابيل باش نخدمو بها من بعد. الديريفي نتاع الكوس في السيركل هي موان سين تولي هنا نخرجو ا دي كونستانت فوا الديريفي نتاع ا اكس بلس بي فوا موان سينيس ا اكس بلس بي. واضح. الديريفي دو ا اكس بلس بي هي تيغال ا فوا ا فوا موان سينيس ا اكس بلس بي اللي هي ايتيغال ا فوا ا هي ا او كاري وتخرج سين موان تولي موان ا او كاري سينوس ا اكس بلس بي. نرجع للإيكواسيون ديفرونسيال نتاعنا نخدموها. اش قلنا عندنا ليكواسيون ديفرونسيال نعاود نكتبها خاطر معادش تظهر لي في الإكران. ديريفي او كاري دو لا شارج كي سور دي تي او كاري بلس اوميغا زيرو او كاري فوا كي ايتيغال ا زيرو tel que la solution q de t est égale q max sinus oméga 0 t plus la phase initiale في زيرو. واش معناها نحنا نفيريفو في ليكواسيون ديفرونسيال. السؤال هذا ديما يجي في اغلب لي زيكزارسيس معناتها كنعاود الكي دي تي اللي هي تيغال كي ماكس سينوس اوميغا 0 تي في ليكواسيون ديفرونسيال نلقاها ايتيغال ا زيرو. دونك نعملو ديريفي دو كي dérivé première du Q sur dt est égal à quoi? Est égal خلو Q max هذيك راهي كونستانت خلوها. الديريفي نتاع السينيس تابلي سيري ديريفاسيون تعطيك كوسينيس. باهي نخرجو في وسط. دونك هذا عبارة كا اكس بلس بي كي وريتلكم قبيل ا اكس بلس بي. الأ هي الأوميغا زيرو والتي هي الإكس والفي زيرو هي البي. دونك هنا اش تولي أوميغا زيرو تي
الفاريابل نتاعنا هو تي معاش اكس بليس في 0 بريم الديريفي نتاع السينيس هي كوس اوميغا 0 تي بليس في 0. بون لهنا الديريفي نتاع هادي واش تعطيك اوميغا 0 بويسك الديريفي نتاع في 0 يتيكال 0 اوميغا 0 تي عبارة ا اكس الديريفي نتاعها تبقى كاين اوميغا 0 والديريفي نتاع تي يتيكال 1. علاش نقول تبقى اوميغا 0 كي ماكس فوا اوميغا 0 فوا كوسينيس اوميغا 0 تي بليس في 0. نتعدو تو للديريفي سكوند ولا الديريفي او كاري. ديريفي او كاري دو كي يصير دي تي او كاري ايتيغال هي الديريفي نتاع الديريفي دو كي نعملوها ديريفاسيون مرتين. دابا باش نعاود ندرف الشيء هذا كل ايتيغال ديريفي سور دي تي دو كي ماكس قلنا كونستون اوميغا 0 كونستون كوسينيس اوميغا 0 تي بلس في 0 ايتيغال الديريفي نتاع الكوس قلنا هاي دابري لي سيركل هي موان سي. دونك هنا ايتيغال هذا الزوز كونستونت يخرجوا لبرا. عندنا كي ماكس اوميغا 0 فوا اوميغا 0 تي بلس في 0 بريم والديريفي نتاع الكوس قلنا موان سي موان سينيس اوميغا 0 تي بلس في 0 وإيتيغال الديريفي دي اوميغا 0 تي بلس في هذه كلها إيتيغال اوميغا 0. دونك إيتيغال كي ماكس فوا اوميغا 0 وهذه قلنا الديريفي نتاعها إيتيغال اوميغا 0 فوا اوميغا 0 فوا موان سينيس اوميغا 0 تي بلس في 0. سيني موان تخرج تولي موان كي ماكس اوميغا 0 فوا اوميغا 0 تولي اوميغا 0 او كاري سينيس اوميغا 0 تي بلس في 0. دونك الديريفي او كاري نتاعنا دو كي يصير دي تي او كاري إيتيغال موان كي ماكس اوميغا 0 سينيس اوميغا 0 تي بلس في 0. نعاودو تو في ليكواسيون ديفرونسيال ونشوف ليكواسيون ديفرونسيال شنيا هي. نعاود نكتبها dérivé au carré de qui sur dt au carré plus oméga 0 au carré est égal à 0. نعوض لهنا est égal dérivé au carré de qui هاي sur dt اللي هي moins q max oméga 0 au carré sinus oméga 0 هذه فوا كي نسيت plus في 0 plus هذه oméga 0 au carré fois q dt و q dt ما قلنا est égal كي ماكس السوليسيون هذيك اللي لقيناها المرة اللي فاتت في ليكواسيون ديفرونسيال بلس في 0. هاي كي ماكس هاي هذه اللي هذه لقيناها ايتيغال ها 0. هاي عندنا نحن موان كي ماكس هنا عندنا كي ماكس عندنا هنا اوميغا 0 وهنا اوميغا 0 كاري عندنا هنا سينيس هنا سينيس. دونك موان كي ماكس اوميغا 0 سينيس اوميغا 0 تي بلس في 0 بلس اوميغا 0 او كاري كي ماكس سينيس اوميغا 0 plus v 0 est égal à 0. Donc, Q dt est bien une solution de l'équation différentielle. وهكا كملنا السيونس هذه. نشوف في سيونس أخرى. ما تنساش تعمل جيم للفيديو واشتراك في القناة.